خرجنا من الملعب خلاص على اساس المباراة منتهية، ولا شوية احتفالية. صخب. مين سجل؟ فلسطين سجلت هدف. فلسطين سجلت هدف في اخر لحظات المباراة. شوفوا. متوقع حصل. والله غير متوقع، الكل كان يرشح قطر، لكن شوفوا شوفوا الجمهور الفلسطيني مو مصدق، انتهت المباراة. أوه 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 أوه، فرحة فلسطينية عارمة يا اخوان. الجمهور الفلسطيني لا يصدق. الجمهور الفلسطيني لا يصدق ما يحدث. ألف مبروك لفلسطين وهاردك لقطر. فلسطين فازوا في أول مباراة. توقعت؟ والله ما توقعت صراحة. ما حد توقع. ما توقع. والله كان خسرنا اليوم خير، خلينا نعطيو 6 نقاط لفلسطين على الأقل، بالروح هذه وبالقتالية اللي يلعبوا بها يمشيوا بهم لبعيد، يعملوا بهم حاجة أحسن. اللاعبين ياخذوا وقتهم، الراحة موجودة، التعلات متاع الماتش الأول ما فماش. اليوم نعملوا ماتش أسوأ من ماتش سوريا على الرغم من انه تعادلنا، يعني الناس تمشي وتقدم وتصلح ونحن نمشي ونوخروا ونرجعوا بالتوالي. الشوط الاول سجلت هدف، الكرة مشيت معاك دخلت في الشبكة وفا واحدة بلاش، الكرة حبتك اليوم. وقت اللي في l'entame متاع الشوط الثاني منتخب فلسطين عملوا غلطة، كرة بالرمضان شوات 2 بلاش، انت متفوق 2 بلاش ومع بداية الشوط الثاني وفلسطين عملت غلطة وخرجوا من الماتش. بعد نجينا نلقاك متعادل ب2-2 في اخر الماتش. شنو معناها هذا؟ معناها انت بالمجموعة هذه وبالاسماء هذه وفي البطولة هذه ما تستحقش حتى تتجاوز الدور هذا، الدور الاول، ما تستحقش حتى تمشي لحتى البعيد، وما تستحقش حتى تربح في حتى ماتش، وما تستحقش حتى نقطة، خاطر اسهل من سيناريو اليوم ماكش مش تلقى في حياتك. راهو على الأقل في ماتش سوريا شفنا لاعبين حاضرين وشفنا لاعبين مش حاضرين، اليوم ما فما حد حاضر، ما فما حتى لاعب كور. ونزيدك زيادة أخطاء دفاعية فادحة، نهديو في الكرات، نعطيو في الكرات. هل إنه بالمستوى هذا اليوم باش تنافس أنت وباش توصل في كأس العربية وحتى في كأس إفريقيا؟ فضائح كبيرة راهي. Bon خاوتي التوانسة كو عارفين باللي نبغيوكم، احنا الجزائر خاوه خاوه برشا برشا نبغيوكم. وشنو انا جيت نساعفكم، شو ما تقلقوش نتوما راكم في ال demi-finale. وشنو اليوم فلسطين داروا لها الرواد خاوتي، فلسطين داروا لها الرواد. اي البيت الاولى، البيت الاولى الزوجة، البيت الاولى déjà جبتو فالفيردي فلسطين، جبتو فالفيردي يقرص. الله يبارك خاوتي، اقسم بالله غير ماتش باب بالك. Bon لحد الان افضل مباراة شفتها في كاس العرب لحد الان، لحد الان هذا الماتش تاع افضل مباراة شفتها في كاس العرب. Bon خاوتي في فلسطين اول متاهل، bon بنسبة 90% عندهم 4 نقاط، بنسبة 81% فلسطين اول فريق يتاهل للدور الثاني، للدور الجاي. التوانسة انتم المهم ما تقلقوش، انتم راكم في ال demi-finale رايحين حبه حبه. ايه وشنو الماتش تاع سوريا وقطر دوكا حيبين لنا بزاف صوالح. الحاجة اللي حبيت نقولها لكم فاني c'est que قطر اليوم لو كان يديروا match nul تولي عندهم نقطة، وسوريا تولي عندهم 4-4 هي وفلسطين، وتونس عندهم شحال نقطة ثاني. الماتش الثالث تونس مع قطر، القيرة خاوتي ما كان لا أخوة ولا عروبة، لا يديك لا يجيبك. الآخر يقول لك حنا يوغورتا والآخر يقول لك حنا حنبال. المهم خاوتي خاوة خاوة. وشنو ماتش باب شفناها اليوم. دوكا بقات دوكا نشوفوا سوريا واش راح دير مع قطر. و j'aime abonner commentaire، مغربي تونسي اماراتي جزيري كاميروني. المهم انني مغطي لكم كاس العرب دوكا، وكي تلحق كاس افريقيا تجي من جزر القمر، من السينيغال، من كوت ديفوار، abonner راح تصيبني دائما في كل ماتش نغطي لك المباراة. موت عليكم. ولا منتخب افريقي في البطولة العربية في الجولة الاولى عرف ياخد 3 نقاط، عرف يكسب، في حصلش الا ده. باشا كلام مش ليك، انت باشا، انت ملك اللعبة، انت سيد افريقيا، انت الخسارة مش في قاموسك ولا التعادل في قاموسك. حمد الله، حمد الله اللي عطاك غير الحمراء، حمد الله. هذاك كولينا نتاع الطاليان اللي قال لك هو ما عرف شد التحكيم في الفيفا ولا ما عرف فين شدها، ما زادش واحد العقوبة سميتها السجن حتى تصالى البطولة. مع الحكم بالترحيل ماشيين على الاقدام، ما توصل هنا حتى ل 2030. يلا يا ودي جاكي شان، جيت لي حركة مجانية هكا، هو لعبوا ب10 وتولي عمان تهددك. كنت على شوية غدير لنا الخطة نتاع ايكامبي والجيران تعادلنا معاهم في داكشي نتاع سليماني، غنوليو متعادلين معاهم في ايكامبي. ها الخزنة لهي في الجزائر كما قال علي بن الشيخ، حنا بلانا الله حتى حنا بالخزنه. وسبحان الله هاد شي وحدين كيطيروا مع الفراقي ديالهم، منهم هاد حمد الله كيطيروا مع الفراقي ديالهم. يجي المنتخب يولي كيصلي بالجالس، يولي فيه الروماتيز وال arthrose والجليكوز والسيليلوز وداك الشيء كاع اللي قريناه في العلوم الطبيعية في الايامات ديال. يلاه يا ودي اخي حمد الله. اشوف انا ما غادي نهضر لا مع السكيتي ولا مع انت. ودابا ضرب علينا السيرو خضر، دابا جبد داك كويس وكذا وهادي وضرب السيرو خضر. عمان، سلطنة عمان، حتى التقاليد نتاع التشجيع مع احتراماتي للعمانيين، وجايبين واحد مول الغيط، اش كيدير تما داك مول الغيط؟ باغيين تقتلوا حتى ال rythme نتاع التشجيع. كيفاش الغيطه؟ واحد مول الغيطه تما اش كيدير تما؟ الغيطه ماشي ديالنا، ماشي مغربية، حنا الغيطه المغربية عارفينها ديال خوتنا جباله، ديال تاونات، الغيطه ديال عارفين كي كتخدم. هذه غيطه داك الشيء ديال المعزي، داك عرفتوا داك الغيطه نتاع العنزي ديال التشجيع هذيك. وواحد داير البوق، واحد جاي تما بالبوق كيهضر، ما عرفنا كيبيع الدواء ديال البرغوث، ما عرفنا كيبيع الدواء ديال في شي سوق اسبوعي. ما التقاليد نتاع الكره ما كايناش. جاي وتعادلنا معاهم وكانوا على شوية غي يمرقوها معانا مع داك كيروش هذاك ما يعرف، ما تعرفوا امتى يغلب اصلا، ما ديال الفنيات، ما ديال الكره، ما ديال الامتاع. وحمدناك يا ربي وشكرناك. السكيتيوي بعدا الى gérer داك 10 ولا gérer le match d'une manière ou d'une autre فلتنا فيها، واللعابه الاخرين مساكن راه ما لا اله الا الله محمد رسول الله، والله العظيم لا اله الا الله محمد رسول الله. دابا مع السعودية وعاود ضرب الاجيب، عاود ال calculatrice، خصنا نغلبوا ولا نتعادلوا، ولا تعادلنا فلان خصهم يغلب وكذا. حنا كنا سالين مع ال calculatrice شحال هادي، دابا غنرجعوا عاود للحساب ديال الخشيبات، الايامات ديال البنين وتنزانيا، المنتخب ديال. السلام عليكم. اوب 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 اوب، هل استحق حمد الله الكرت الاحمر؟ شوف اعمل اضافه، عطني رايك. اوه يا الساطي يا عبد الرزاق، حمد الله اخذ الكرت الاحمر يا اخوان في عمان. عبد الرزاق يا عيد اللقطة يا مخرج، اعمل اضافه، عطني رايك. اللاعب الذي عيد اللقطة يا مخرج، وكابتن المنتخب. خلونا نشوف اللقطة يا جماعة. اللاعب العماني مثل يا اخوان، هناك ضرب ولكن لم يكن بتعمد. التحول، هل هذه يا ما شاهدنا عند بعض الناس متعمدين وما اعطاهم الحكم بلنتي. خلاص المغرب حكم ب10 عن حكم لاعبين، المغرب ب10 أوه، شوف، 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 شوف. هذه ما الذي حصل؟ يا جماعة ما كان متعمد، أوه. كرت اصفر اقل شيء. هنا طبعا الحكم شاهد هل كان هناك متعمد إيذاء للاعب؟ عبد الرزاق بس في قانون كرة القدم أي إيذاء على الوجه طرد. اريد ان العب الكره ولكن لماذا بس حمد الله جاب. وصلت أعطوني لوجه رأيكم. اللاعب العماني. ايه يا عمان؟ ايه يا منتخب يا عماني؟ ايه الكرة اللي انتوا بتلعبوها دي؟ يعني المغرب مطرود منها لاعب في الدقيقة 50 طرد مستحق، وبيقول لك خد الكورة واعمل كل حاجة، مش عارف تضغط، مش عارف تهاجم. عمان في 90 دقيقة ما سددتش ولا تسديدة ولا كده، شوطة شوطة، ما فيش ولا شوطة لعمان على المغرب. عمان جايبة قايمة فيها 23 لاعب وما جابوش مهاجم، ما عندهمش مهاجم، عايزين يصعدوا يعملوا ايه؟ انا طول الماتش عندي جالي جلطة من اداء المنتخب العماني، اللي هو الصراحة يا جماعة عمان بتلعب كورة ليه؟ بتلعبوا كورة ليه؟ ايه الماتش ده وايه الاداء ده؟ المغرب النهارده عنده عذر صراحة، مطرود منهم لاعب، والشوط الاول كان بيضغطوا. فصراحة مباراة يا ريتني ما اتفرجت، يا ريتني ما اتفرجت. ديري على maths وعلى maths ضرني راسي يا صاحبي، بات ال maths هذا سي انت وكنتفرج كنقول صافي عايش هادي ال maths وعلى maths، هذا شنو هو السياسة؟ حمد الله، مالك اخويا؟ مالك يا حمد الله؟ مالك يا حمد الله؟ مالك بغيت تحيد لي راسو صاحبي؟ خلينا mi-temps كاملة عندنا حمرا، وخوتنا عمان من mi-temps كاملة عندنا حمرا وما داروا تا محاولة، هما مساكن مسالين عمان بحمرة ديالهم ومازال خايفين وباغيين نرجعوا اللور. ولا maths صاحبي تلوث، وهذا والو، باقي ما ربحناش. كيروس باقي لحد الان لاصق فينا، باقي ما ربحناش خامس ماتش، باقي ما ربحناش كيروس. الحمد لله سالا تعادل، حمرا حمد الله تمزنن علينا، خرجنا بتعادل. هذا السي اللي غنقدر نقول، ما تبقى راه ما كاين والو. اجي نقول لكم واحد القضية، واش ما كايناش شي حاجة تقابلوها في هذه الحياة هذه من غير المغرب؟ وعباد الله اللي عنده شي منتخب وعنده شي بلاد ويشجعها، عباد الله شجعوا المنتخبات ديالكم، شجعوا بلادكم. احنا قادين بلادنا، 40 مليون مغربي قاضيه الغرض الحمد لله. اللهم 40 مليون مغربي كتفرج فيك وكلها باغاك تربح، ولا 600 مليون واحد كيتفرج فيك. ياك ما كيصحابكم هادشي كامل باغيين المغرب تربح، باغيين المغرب تنجح؟ ترى كاينين الحقاد، الناس فيهم الحسد، راه كاين اللي كيتفرج فيك وما حاملكش، كيتسناك غطيح. اخويا فاش يكونوا الماتشات الله يحبكم، حنا في المغرب خلونا حنا بوحدنا نتفرجوا في الماتش، نهار تلعب شي دولة اخرى تفرجوا فيها نتوما. هادشي اللي كنعرف انا. الله يحفظها، كلشي حاضيك، كلشي مقابلك، كلشي مقوص عليك. شكون منظم كاس افريقيا؟ المغرب. شكون منظم كاس العالم؟ المغرب. شكون ربح كاس افريقيا المحليين؟ المغرب. شكون وصل ال demi-finale؟ المغرب. شكون ربح كاس العالم ديال الشباب؟ المغرب. كلشي حاضيك، تابع الكحله الله يحفظها. انت داك حمد الله capitaine، انت دخلناك، انت هز رجليك اصاحبي ومدورها وخا انت مزير لينا الماتش وخانقنا ديال بصح، انت مكمل علينا، انت دخلناك باش تعاون الناس، دقتي خارج علينا. انت عباد الله دخلناك باش تنفسنا، صدقتي خانقنا، صدقتي قجنا، رديتي المنتخب مسكين كله راجع اللور كيتقاتل. اللعابه ولاو فيهم ساكن 8، كل واحد مسكين خصو يدير جهدو وجهدك بزاف، ولكن فيها خير. حتى تعادل راه مزيان الحمد لله، راه ما كاينش خسارة والحمد لله راه دايزين.